دابا نشوفوا l'exercice 6. l'exercice 6 اشنو فيه un alternateur triphasé couplé à une étoile fournit un courant ديال 200 ampères. يعني عندنا لو كوبلاج étoile هنايا غنشوفوا واش نحتاجوا ليه ولا لا. sous une tension entre phase ديال 400 volts. يعني la tension composée est égale à 400 volts à 50 Hz avec un facteur de puissance ديال 0,866. عطينا une charge اللي هي inductive. calculer la puissance utile ديال l'alternateur. La formule standard PI est égal à la racine de 3 I fois I cosinus ديال phi. هنا خاصني واحد لا racine. غتعطينا هي 120 كيلو وات. نزيدو لا racine. La racine de 3 I fois I cosinus phi. La racine de 3 une valeur اللي هي constante. عندنا 400 هي la tension composée. 200 ها هي عاطينا لنا هي لو كورون. والفاكتور دو بويسونس هو 0,86. يعني عطاتنا لا بويسونس ايتيل هي 120 كيلو وات. مطلوب مني نكالكولي لا ريزيستونس ميجوري اونتر فاز اي لو نوتر دي ستاتور. قالك لا ريزيستونس اونتر فاز اي نوتر ديال كتساوي لي 30 ملي اوم. كالكولي لي بيرت جول ستاتوريك. لي بيرت جول ستاتوريك هي عندنا لو كوبلاج ايطوال يعني غتساوي لي هي 3 فوا لا ريزيستونس ستاتوريك فوا لو كورون او كاري غتعطيني هي 3.6 كيلو وات. حيتاش عندي هنايا خادمين لو كوبلاج ايطوال عطاوني لا ريزيستونس ديال انغولمون وحده غتعطيني ان كوبلاج ايطوال افيك ان ريزيستونس ديال انغولمون وحده هي 3 ار اي او كاري. هنا لا ريزيستونس حيت عاطينا ار ستاتوريك هذاكشي علاش درنا لها ار اس. عندك شي واحد يسحب هاد اس ديال شي حاجه وحده اخرى راه ريزيستونس ستاتوريك رمزنا لها ب ار اس. قال لك l'ensemble des paires collectives et par effet joule au rotor s'élevait à 6 kW. calculer le rendement. قال لك l'ensemble ديال لي بيرت كوليكتيف و لي بيرت جول روتوريك عطاهم لينا بجوج. عطاونا لي بيرت جول ديال لانديكتور و لي بيرت كونستانت عطاونا بجوجهم لا فالور ديالهم هي 6 كيلووات. مطلوب مني نكالكولي لو روندومون. هنا لو روندومون شنو غيساوي ليا؟ لو روندومون كيساوي ليا لا بويسونس ايتيل على لا بويسونس ابسوربي. كيساوي ليا لا بويسونس ايتيل على لا بويسونس ايتيل زائد سيغما دي بيرت. هي لا بويسونس ايتيل لقيناها 120 و لي بيرت عندنا لي بيرت جول انديكتور لقيناها هي 6 لي بيرت جول ستاتوريك لقيناها هي 6.3 كيلو وات و لي بيرت جول اندوي لقيناها هي 6. شحال تعطاتنا لا فالور؟ عطاتنا هي 92% ملي غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك ديالنا. l'exercice la 4e question. لا هادشي فينا ولا 4e question؟ علاش طار ليا من هنا؟ صافي حيت في الاول كانت بلوكا ليا. بالنسبه لl'exercice 7 قال لك l'exercice 7 soit un alternateur monophasé produisant une tension sinusoïdale. نعم قال لك soit un alternateur monophasé produisant une tension sinusoïdale U de fréquence ديال 50 Hz. On donne ci-dessous le schéma équivalent simplifié ديال l'induit. La résistance d'un enroulement est négligeable. De l'enroulement, la résistance ديال l'induit elle est négligeable. La réactance de l'induit est égale à 1,6 ohm pour une fréquence ديال 50 Hz. يعني ما عنديش هنا لا ريزيستونس. لا ريزيستونس ديال لاندوي اللي كانت اون سيري مع لانديكتونس نيغليجاوها لا فالور ديالها صغيره بزاف. قال لك لي كاركتيرستيك افيد بور اون فريكونس دو روتاسيون هي 750 تور بار مينيت اي دوني بار لا فورميل او كتساوي ليا 120 فوا اي افيك اي لو كورون ديكسيتاسيون عطاوها لينا اون فونكسيون ديال كورون ديكسيتاسيون. L'alternateur alimente une charge résistive traversée par un courant d'intensité efficace اللي هي 30 ampères. يعني هاد لو كورون اي كيساوي لي 30 ampères. La tension aux bornes de la résistance a pour une valeur ديال 110 فولت et pour fréquence ديال 50 Hz.
calculer le nombre de paires de pôles de l'alternateur, sachant qu'ils doivent tourner à 750 tours par minute pour fournir une fréquence de 50 Hz. هنا مطلوب مني أنني نكالكولي le nombre de paires de pôles. عندي S est égal à عندي N est égal à F sur P. إلا بغيت P فهي F sur N. عطاتني هي 750 مقسومة على 750 على نحولها لتوغ باغ سكوند على 60 كتساوي لي هي 4 ديال لي نومبر دو بير دو بول. السؤال الثاني قال لك vérifier que la valeur efficace de la force électromotrice de l'alternateur est égale à 120. هنا باش غادي نفيريفيها؟ غادي نفيريفيها بلو دياغرام دو بهجنبورغ. خاصني نطراسيه. عندي لا طونسيون U ديال لا ريزيستونس، وعندي لا طونسيون هذا ديال لا شارج، عندي لا طونسيون ديال لو سيركوي اندكتيف، وعندي او. وغادي تاخذوا واحد باش غادي نتعبروا تاخذوا واحد ليشيل وغادي نتعبروا هاد المسافه، وغادي تلقاو باللي او كتساوي ليا اي او كاري زائد اكس اي او كاري كتساوي 120 فولت. هنا بحال لو سيركوي عندي لو سيركوي ار ال او كاري، عندي ار ال اون سيريت انا او كاري. حاولوا انكم ديروها بالحساب وغادا تخرج لكم لا فالور ديال 120 فولت. السؤال الثالث قال لك اون ديدوير لا فالور دو لانتونسيتي اي دو كورون ديكسيتاسيون، يعني خاصني نكالكولي اي. انا عندي او كتساوي 120 فوا اي، لقيت او هو عندي 120، لقيت او كتساوي 120 و اي الطونسيون الكورون اللي عاطيني هذيك 120، يعني اي غتعطيني 120 على 120 غتعطيني هي 1 امبير. لو كورون ديكسيتاسيون اي تيغال 1 امبير. من هاد لا فورميل الاولى عندي او اي تيغال 120 فوا اي، او لقيتها 120، الا بغيت اي هي او على 120 و او لقيتها 120 على 120 تعطيني 1. قال لك كيلي لا ريزيستونس ار دو لا شارج اون ديدوير لا بويسونس utile fournie par l'alternateur à la charge résistive. قال لك كيلي لا ريزيستونس R de la charge، يعني خصني نكالكولي لا ريزيستونس ديال لا شارج اون ديدوير لا بويسونس utile fournie par l'alternateur à la charge résistive، ونكالكولي موراها غادي نستنتج لا بويسونس utile. باش غادي نكالكولي لا ريزيستونس ديال لا شارج عندي R est égal à U sur I، الطونسيون عندي والكورون عندي. من هنايا غادي نقدر انني نجبد لا فالور ديال لا ريزيستونس. هنايا عندي الواضوم. الا بغيت لا بويسونس ايتيل او بورن ديال لا شارج ما هي الا ار اي او كاري، ما هي الا لا ريزيستونس او بورن ديال لا شارج ما هي الا لي بيرت جول او بورن ديال لا شارج، و لي بيرت جول كتساوي لي هي ار فوا اي او كاري ما هي الا لا فالور اللي لقيت ديال لا ريزيستونس هو لو كورون اللي كيترافيرسيها او كاري، غنلقاوها هي 3300 واط. نرجعوا لا كيسيون 5. Dans les conditions de l'essai, les pertes de l'alternateur sont élevées à 450 watts. Calculer le rendement en modifiant la vitesse de rotation 50 tours par minute. هنا دار واحد الموديفيكاسيون لا فيتاس، ما بقاتش عندنا 750 كي كانت، ولات عندنا 500 tours par minute. ماشي مشكل. On note F prime, E prime, X prime ou I prime et I prime les nouvelles valeurs ديال F ou E ou X ou I ou I. يعني كانت عندي في الاول ملي كان عندي لا فيتاس 750 كنت F كنرمز لها ب F ب E ب X. دابا ولينا عطيناهم سميات اخرين F prime, E prime, X prime لان تبدلات ليا لا فيتاس. Le courant d'excitation de l'alternateur et le courant ما تبدلش. Le courant I' ولات بقات هي I، يعني بقى عندي 1 امبير. Calculer F و en déduire X'. والسؤال 7 calculer E' ou en déduire I' le courant dans la charge et la tension I', la tension au borne ديال l'alternateur. يعني عندنا خاصنا نكالكوليو لا فورس الكتروموتريس جديده اللي ولات ليا بهذيك 500 tours par minute، ونكالكولي لا طونسيون جديده او بورن ديال لا شارج بهذيك 500 tours par minute. سؤال 8 قال لك quelle doit être
le courant d'excitation pour avoir I est égal à 110 volts. نرجعوا نشوفوا l'exercice ديالنا. السؤال قال لك dans les conditions ديال les essais les pertes ديال l'alternateur élevées 450 calculer le rendement هو la puissance utile على la puissance absorbée هو la puissance utile زائد sigma des pertes. sigma des pertes déjà calculinاهم. On modifie la vitesse de rotation ل 500 tours par minute. هاد F prime و E prime و X prime هما لي نونسي اللي ولاو عندنا جداد. مطلوب مني نكالكولي F prime باش غنكالكوليها. F prime هي P ما كيتبدلش عندي l'alternateur بقى هو نفسه فوا لا فيتيس دو سانكرونيزاسيون جديده. منها لقينا ان F prime كتساوي لي 3.33 ومعروفه هذيك لا فورميل ديال لا رياكتونس انديكتيف X اش كتساوي لي XL داك العام هي L اوميغا. هنايا غادي نرجعوا لي فورميل ديال بروميير اني. XL كتساوي لي L اوميغا و X بريم هي L اوميغا بريم. بقى عندي نفس الانديكتونس. اشنو غتساوي لي X بريم هي XF على F كتساوي لي 1.0.7 اوم. قالك on déduire calculer E prime on déduire I et le courant dans la charge I prime la tension aux bornes de l'alternateur, l'excitation constante, la force électromotrice elle est proportionnelle à la vitesse de rotation. يعني عندي E est égal à E prime fois 500 على 750. إلا عقلتو على الفورميل ديال الكورون كونتيني ديال لا جينيراتريس N1 على N2 كتساوي لي E1 على E2. هي لا فورميل اللي طبقنا هنايا غتعطينا هي 80 فولت. وعندنا E بريم كتساوي لي هي لا غاسين ديال لا طونسيون جديده او كاري من هذا الشكل. راه نفس الشكل غادي يخرج عندي غير هي بلاصه اي غتولي اي بريم وبلاصه اكس غتولي اكس بريم وبلاصه او غتولي او بريم. نفسها نفس لا فورميل عندي او كتساوي لا غاسين ديال لا طونسيون او بورن ديال لا شارج او كاري زائد لا طونسيون او بورن ديال لا بوبين او كاري. كلشي لي فورميل كلشي لي فالور ديالهم عندي. من هنايا غادي نقدر نلقى ان الاي او كاري اي بريم كتساوي 76.8. قال لك كيل دوا اتر لو كورون ديكسيتاسيون بور افوار اي بريم كتساوي ليا 110. عندي اي هي ار فوا او بريم لا على مقسومه على لا غاسين ديال ار او كاري زائد اكس او كاري. كلشي غادي من هاد لا فورميله. هادشي كلشي غادي نجبدوه من هاد لا فورميل. كتساوي كتعطيني غادي نعوض او بريم هي 80 فوا لو كورون اي. ومن هنايا غادي نقدر انني نجبد لو كورون اي غادي يعطيني لو كورون ديكسيتاسيون باش نقدر نلقى هاد 110 غتعطيني هي 1.43 امبير.